كرمال اذا عملوا وقف اطلاق نار نرجع لهم السوليدار مثل ما هي، لانه في ناس عينها ضيقه هون. قايلين شربوا حوراء، اعطي كل واحد فيكم كيس زبالة وكفوف، كفوف تلبسون بايديكم. اكثر واحد يجمع زبالة رح يربح 10 دولار. صحة يا عسل. شربوا سعيد، شربوا ثاني اثنين حيروحوا على الملاهي اليوم. ما بده ينظف ما حيلعب على الملاهي. يعطيكم العافية، كل واحد قاعد حد كيسه. يعني هلا انت جمعتي هيدا، يلا يلا كبوة بالزباله، كبوا هون. كل هول الزبالة جمعون هول الاولاد الصغار. عرفتوا كيف؟ ايه، لانه في عالم نفسيتها زبالة، تحط حالها بكيس اسود تيجي تقعد مع المكب هون. روف حنوزع شوكولا، اللي بياكلها للشوكولا يكبها بالزباله ورا. بدنا نلعب على الرواق، الملاهي بدنا نحافظ عليها مثل ما اخذناها نرجعها. ليك العالم اللي قلبها ابيض كيف تفتح لنا مدينة الملاهي لنلعب عندها. تعلم خيي تعلم. ليك ليك الناس اللي قلبها ابيض. يا تعي سلمي علي بسرعة، تعي تعي بسرعة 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 بسرعة. ايه بطل. مبسوطة؟ بس مبسوطة. هلا انا عشت طفولتي بس عبالي اعيشها معهم بعد. Buzz Play Park، thank you. جميلكم على راسي من فوق، تشكركم.